طبعا مشاهدينا الكرام، خل احكي لكم بسرعة على علي نجم الدين. اي دق اسرار. هذا مبين. قول علي نجم الدين مطيرتشي اكشر، قال كله جوقات يطير كله حمر. بس انا شوف، انا مطيرتشي. ايه. وتحياتي للمطيرتشي المهذب، مو لازم اسوي بوتوكس. لا كبيرة كبيرة. احب الحيوانات، اسولف وياهن ويعني واخذ الجواب اللي يريحني منهن. بالحمام هم تغني مو؟ اي اكيد يعني. يلا. ها حبيبي. شوف شلون تعرف المطرب مو زين؟ إيه. من قبل هو التشغيله ذبه واحد طلع. غير شيء. ها والله ما كذب. هسه احنا راح تبين عندنا جهاز كشف الكذب. يلا بس مو يطلع جهاز يكذب. لا جهاز. اي يمي. اي لا هنا النزيف اشتغل. والله لا علاوي، والله هذا الجهاز. خل ارجع اسالك، خل ارجع اسالك. الجهاز كذاب. لا شو يعطيني خجل يعني. ليه يروح بالك بعيد؟ تقدم لي طيارة وهذا اني اعرف. ليه يروح بالك بعيد؟ انا يعني كانت علاقة عفوية بيني وبينه. عفوية. يعني راح يسامحني مو؟ يعني مدينة الالعاب. بالضبط، مو اكثر مو اكثر مو لازم يدك؟ مو اكثر. عاش ايدك جول. ها صوت الجمهور. ايش وقت تخلص هاي الفقرة؟ والله زين، ما شنو هاي؟ ايش وقت تخلص هاي الفقرة؟ شنو هاي؟ هاي شنو؟ لا عليك الله. اخذ الشعرايه، كلبت في شعرايه. شعرايه الك. شعرايه الك. اللوزه مو الك. راح احدد لك. لا بس هاي شنو هاي؟ بوع الوجه، اربع ارهاب، بوع الخشم مال مورتن، شايف مال مورتن؟ ليك اسمعني باوع ابني. بعد اعطيني بعد. انا ما قبلت.